السلام عليكم ورحمة الله. الطلبة والطالبات أو أي واحد باغي يقلب على stage، كما كنعرفوا أن هذه هي الفترة اللي غادي نقلبوا فيها على stage أو لا خدمة ولا alternance. المشكل اللي كنطيحوا فيه هو كيفاش نصايبوا CV اللي غن attirer يو به l'attention ديال هذاك le recruteur ولا اللي غادي يعطينا le stage. Donc كيفاش؟ الوسيلة هي le CV. ال CV هو الوجه ديال الطالب او ديال الشخص، يعني خاصو يكون bien présenté et bien spécifié. CV اول حاجة كيكونوا فيه اربعة ديال الاقسام، كاين اللي كيدير خمسه، كاين اللي كيدير، ولكن من الاحسن ما يكونش condensé، يكون عامر بزاف، يكون كيتقرا ويكون خفيف على العين، حتى الا شفتيه غتعطيه وقت. ماشي le recruteur الا شاف شي واحد ال CV ديالو عامر بالكتبه اللي غادي يخدمو، لا، كيشوف شي واحد اللي عنده ال CV bien présenté وساهل في القراءه. Donc نبداو باول قسم اللي هو ال profil. ال profil تقدر تكتب سميتها في بلاصتها à propos de moi. اول حاجة كتكون كاتب الفوق كيكون السمية ديالك، وفاش كتجي في ال paragraphe الاول اللي هو ال profil كدير l'âge ديالك و les formations و les points d'intérêt ديالك وهداك le message. Le message est la point très importante. مثلا كتجي كدير je suis كذا كذا، اولا بلا ما دير حيت كنتي كاتبها في الفوق، كدير j'ai 21 ans ولا j'ai 23 ولا titulaire d'une licence، master، DEUG في ال domaine ديالك. ال domaine bien sûr هو اللي غيكون فيه اللي غتقلب فيه على ديك الخدمه. وإلا كنتي باقي ما ساليتيش ال formation كتقول je suis en troisième année ولا je suis en quatrième et cetera. في les points d'intérêt كدير je suis intéressé par le monde كذا كذا ولا ال domaine اللي باغي نتايا. Bien sûr راه كتدفع الشركة اللي فيها ال domaine اللي باغي نتا. في le message: je suis maintenant à la recherche d'un stage، alternance، pour poste de travail au sein de votre organisation ولا établissement. Stage en في ال domaine اللي باغي، مثلا gestion des entreprises، مثلا manager، اي حاجه. المهم كنجيو للشق الثاني اللي هو l'expérience professionnelle. L'expérience professionnelle كدير les anciens stages ديالك و les anciens postes اللي كنتي واخد. En général هادو غير les expériences اللي كتكون دوزتي، وماشي كتبدا détailler فيهم كل expérience تبقى تعاود عليها، لا، كدير les anciens stages ديالك en bref. مثلا j'étais un stagiaire en RH ولا en comptabilité في l'établissement كذا كذا، وكدير la durée صافي وكتعاود عليها في 3 lignes maximum. Les anciens postes كذلك، j'étais un cash manager، manager، ingénieur et cetera، حتى هي كتعاود عليها maximum 3 lignes. هادوك l'expérience هي اللي كتكون ال paragraphe الكبيره، حيت le recruteur راه ما غيشوفش ال formation ديالك اكثر ما غيشوف l'expérience، حيت راه licence راه باينة licence، كلشي واخد licence. المهم قليل اللي كيركز على les formations، على حسب الا ما كانوش عندك les stages بزاف ولا l'expérience كتركز انت على la partie ديال les compétences ولا partie ديال la formation. بالنسبة للطلبة راه هكا اللي كيديروا. Notez bien que vous profitez de cette expérience pour chacune. Que vous profitez يعني شنو استفدتي من اي تجربه دوزتي فيهم، راه هي اللي كتعاود عليها تما، ضروري خاصك تذكرها. مثلا تعلمت la gestion des conflits، تعلمت le travail sous pression، تعلمت la gestion، le travail en équipe et cetera. كل تجربه تعلمتي منها. ندوزو les formations. Les formations كاين فيها جوج الانواع: formation académique و les formations اللي خديتيهم راسك اللي كيتسماو les auto-formations، bien sûr كيكونوا certifiées. Les formations académiques نبداو بالاولى par ordre كيكون décroissant، يعني راه ملي كنجي انا مثلا نكتب راه خديت licence ولا خديت ماستر، كنبداو باللي فيها حنا présent، اللي حنا خدينا اخر وحده. مثلا خديت licence في 2025، غنرجع نكتب الباك في 2022، ما كنديرش الباك هو الاول عادة. Licence كنبدا ب master, licence عاد ال bac, ordre décroissant. اعطينيكم واحد l'exemple. كاينه licence en gestion des entreprises في 2025 وكدير l'établissement اللي خديتي فيها licence, baccalauréat في sciences physiques, et cetera. Bien sûr, اللي عندهم ماستر راه كيزيدو الفوق فوق من licence. Les auto-formations certifiées, exemple مثلا خديت واحد la formation chez un centre de langue اولا chez un centre ديال les domaines. راه كاين هما اللي كاينين دابا بزاف بحال مثلا ALX ولا Atlantic Center ولا شي حاجه بحال هكا. كتذكرها حتى هي وكتعاود عليها en bref, ما تبقاش تكثر. و les formations en ligne مثلا خديتها من OpenClassrooms, هذا واحد ال site معروف كاين ديال جوجل, من LinkedIn, Pasjeunes, et cetera. راه عطاهم الله les auto-formations غير يكونوا certifiées باش حتى الا قال لك جيب لي ال certificat ولا هذا. وقليل rarement في كي ياخذوا من عندك les certificats. وكاتبين لينا هنا: notez bien, les formations dans le domaine estimé spécifique. يعني انا مثلا بغيت نخدم في RH, راه دوك les formations اللي غناخد راه غيكونوا عندهم علاقه ب RH. واخا نكون انا واخد بزاف ديال les formations, كنمشي نكتب هادوك اللي عندهم علاقه بال poste اللي باغي انا. راه il faut spécifier les mots clés pour chacun des domaines estimés. راه ماشي انا باغي مثلا RH وانا كنكتب ليه على ال cash manager ولا كنكتب ليه على الهندسه. خاصني les mots clés نسبيسيفيهم. راه حتى في محركات البحث الا بغيتي تطلع بزاف في البحث كتسبيسيفي les mots clés اللي كيقلب عليهم client. راه ماشي غير في الخدمه. ال partie الرابعه اللي هي les compétences. Les compétences اش كيكون فيها؟ كيكونوا فيها les soft skills, les niveaux des langues, les loisirs و les talents. Les soft skills مثلا gestion de temps, adaptation rapide, travail sous pression, travail en groupe, et cetera. كتكتبها شي شويه ماشي تبقى تكثر. Le niveau des langues: anglais, français, l'arabe. كاين اللي كيبغي parfois تا الامازيغ. مثلا اللي كنتي في الريف راه ماشي هي حتى في كازا, كنتي في الصحراء ماشي هي في طنجة. وغادا راه في طنجة كيبغيو حتى l'espagnol ودابا راه ولات حتى الالمانية في كازا حيت ولاو هنا des centres d'appel بالعرام في كازا. Les loisirs هما شنو هو الهوايات ديالك, ال hobbies مثلا ال théâtre, lecture, et cetera. Les talents هما المواهب. ماشي بالضرورة ديرهم بربعة, راه تقدر ديرها جوج, تقدر ديرها ثلاثة. المهم انا كنعطيك الاختيار من التجربة اللي دزت منها انا, ماشي غير شفت وصايبت. راه هاد ال PDF صايبتو راسي من التجارب ديالي. Les talents, par exemple tu maîtrises les outils de l'AI, l'intelligence artificielle, اولا كدير ال création de contenu, كدير المونتاج. هادو les talents اللي عندك. مثلا انت كوميدي, كتشارك في des compétitions. هادو كيدعموا la chance ديالك بانك تاخد داك le poste. عندنا: notez bien, il faut maximiser et focaliser les mots clés sur le poste estimé. راه قلتها لكم, اي poste خاصك دير ليه les mots clés ديالو. راه ماشي انايا باغي stage وكنكتب مثلا, هذه غير من الاخطاء الشائعه, باغي stage وكتناقش معاه la rémunération. باغي stage ندخل اخويا ناخد تجربه ونخرج عادي. الهدف ديالي هو هذيك l'attestation اللي يعطيني في الاخر. اما الفلوس راه غتجي, والله ما خسرتيها لا جديتيها. المهم انا كنعاود معكم من l'expérience ديالي. لو وصلتي حتى لهنا ما تنساش معاك like و abonner غير باش تدعمني انني نصايب. هو غندير واحد la partie اخرى فيها la mise en page, كيفاش تصايب واحد ال CV, نصايبوه مجموعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.